من بعد ذا قال ابو رداد يا هاسي هات اطمع ابيات من حالي واحسن لاني جبانور العياني الوالده كنزي الغالي وكل مملك ورسمالي نظم لها زي الاقوالي حروف لؤلؤ ومرجاني الوالده نورنا في البيت اعز واغلى بشر حبيت ذي في حنانش انا تربيت عطش من البرد دفاني قصيده بعنوان حب الوالده كلمات ابو رداد عبد الكريم صالح الشفلوت يلحنها فايز ابو شمس عزفها ابو خليل عبد الفرحان ويقى حاز بيت مع تحيات تسجيلات الفايز دمار خط الحدا جوار مبنى المحافظه أسألك الستر بأحوالي يا خير معطي ومناني الحمد والشكر لك مني بالنعمة الحمد لك مثني أعداء الطشات لأمزاني لصاحب القدر والشاني واسكى صلاتي على طه وخير مخلوق وأشرفها ما يتلو الشمس وضحاها ختم الرسل نسل عدناني من بعد ذا قلب وردد يا هاجسي هات واتمع عن أبيات من حالي وأحسن لني جبا نور لعياني الوالدة كنزي الغالي وكل مملك ورأس مالي نظم لها زين الأقوالي حروف لؤلؤ ومرجاني الوالدة نورنا في البيت عز وغلا بشر حبيت ذي في حنانش أنا تربيت عطفش من البرد دفاني الوالدة نورنا في البيت عز وغلا بشر حبيت ذي في حنانش أنا تربيت عطفش من البرد دفاني الوالدة مهجتي والروح ذي ذكرها عطري المنفوح وقربها حلمي المطموح قلبي ونبضي وشرياني الوالدة حبها السامي وما الفكري ولا حلامي يا سلوتي طول الأيامي حماشي كل وجداني الوالدة حبها السامي وما الفكري ولا أحلامي يا سلوتي طول الأيامي حماشي يا كل وجداني يا والدة أهل الفرقة والمغترب زاد للشوقة والشوق مكواه والحرقة تذوب أجواء سعيباني يقول أبو ردت كل ارطاحي يا نور شمسي ولا أصباحي قربش سلايا والأفراحي يا زهر فلي وبوستاني يا بهجتي والسلا والنور نورت في بيتنا المعمور يا بلسم الجرح والدكتور حبش ينسيني يا حزاني يا
بهجتي والسلع والنور نورت بيتنا المعمور يا بلسم الجرح والدكتور حبش ينسيني أحزاني للوالدة يا المعنهدة أحلى زهوره مع ورده وعذرك هذه معانا الدهن رجس وكادي وريحاني ذي ذكرها ثني فوق الفن وقدرها عند ابو رداد اغلى من الشام والاردن وارض الجزيره وعماني حب شمال عرضها والطول لا يمكن انساش مش معقول وكل ما نملكه مبذول في طاعة شغول لازماني أنت ليش القدر والطاعة بضاعة تصبر وضاعة للمصطفى صلى واتباعه ضه النبي نسل عدناني صلاه دايم مدى الأزمن لخاتم الأنبياء عدنان أعداد ما تعمل الأمزن صلاه له طول لازماني أعداد ما تعمل الأمزن صلاه له طول لازماني تواصل مع فايز أبو شمس على هاتف 7216940 أو 7111500490.